إذا كانت القوات اللبنانية أرغتا فأنتم الدائرة الحمراء حولها، وإذا كانت علما فأنتم السارية التي ارتفع عليها، وإذا كانت قضية فأنتم رسلها ومشاعرها وأبطالها. مجنودة لبنان للنفوذ الغنية، موتوا يحيا لبنان، نحن جنود الحرية، نحن جنود لبنان. كانت حربا بلا هوادة للقضاء على آخر مواقع الممانعة الرافضة للسيطرة السورية على لبنان. لم يقبل سمير جعجع كل الإغراءات ولم يتنازل عن المبادئ. فتحوا ملفات، بدأوا المحاكمات، ولكن سمير جعجع ظل سمير جعجع والقوات قوات. أخذوه إلى السجن الصغير واكتمل إدخال لبنان إلى السجن الكبير. في السجن كان يقاوم، وخارج السجن ظلت القوات تقاوم. 11 عاما و3 أشهر و5 أيام كانت كافية ليتغير وجه لبنان. الحبس بتصرخ معنا بتطالب بالحرية، حتى المجتمع يسمعنا باسم الإنسانية. شعار الحبس بتصرخ معنا بتطالب بالحرية، حتى المجتمع يسمعنا باسم الإنسانية. وحدنا وزدنا التصميم وأملنا الله العظيم، نحن رجالك يا حكيم قوات اللبنانية، نحن رجالك يا حكيم قوات اللبنانية. العهد 26 تموز خرج سمير جعجع من السجن الصغير إلى حرية جديدة، إلى بداية جديدة، إلى لبنان جديد. أيها اللبنانيون، خرجتم من السجن الكبير الذي كنتم قد وضعتم فيه، فأخرجتموني معكم بالفعل ذاته من السجن الصغير الذي كنت قد وضعت فيه. 11 سنة بعدونا وبعدوك، 11 سنة خونونا وحكموك، 11 سنة تعبوا ما تعبوك، 11 سنة للبطولة وصلوك. Baby.
بكم حكيم. عشر سنين بعدونا وبعدوك، عشر سنين خونونا وحكموك، عشر سنين تعبوا ما تعبوك، عشر سنين للبطولة وصلوك. عاش الوطن شعب الأبي، قدر الزمن علم بنت وصبي. عاش الوطن شعب الأبي، قدر الزمن علم بنت وصبي بالإيمان عم البلاد. ما بضحي وما بسامح، ما بكون حكيم. عشر سنين بعدونا وبعدوك، عشر سنين خونونا وحكموك، عشر سنين تعبوا ما تعبوك، عشر سنين للبطولة وصلوك. كان هنا الحلم الواعد، هالفك نحنا بنمشي واحد، بيرق نصرة نرفع يلمع، أرزك مثل شموخ البارد.